السلام عليكم، يومكم سعيد ومبارك. أهلا وسهلا بالجميع. اللي ما يعرفنيش، أنا أم لقمان وعندي قناتين. القناة الأولى خاصة بالوصفات، لو مش مشتركين فيها حنحط لكم الرابط في صندوق الوصف. وهذه قناتي الثانية اللي هي خاصة بالروتينات والفلوقات، وحتكون منوعة إن شاء الله، وحتلقوا كل ما يفيدكم فيها. طبعا اليوم قررت اني نبدأ في تفريزات شهر رمضان المبارك. عارفة روحي تأخرت شوية والأغلبية طلب مني تفريزات شهر رمضان المبارك، فقلت يلا خليني نشارك معاكم شني بنفرز لشهر رمضان. اليوم مشيت للكوسكو وقلت خليني ناخدكم جولة معايا شو بناخد منه اللوازم اللي نقصاتني للتفريزات، وفي نفس الوقت حيكون فيه تفريزات. تابعوا الفيديو للأخير بإذن الله، حتستمتعوا وتستفادوا منه حتى ولو بحاجة بسيطة. بالنسبة للكوسكو هدا يعتبر زي ما احنا نقولوا جمعية في ليبيا. هو مكان كبير ما شاء الله، أو سوق كبير فيه كل المنتجات تبارك الرحمن، اللي يخطر على بالك واللي ما يخطر تلقيه فيه. طبعا هو نظامه اشتراك سنوي، ضروري تديري بطاقة وتدفعي كل سنة مبلغ معين. يعني البطاقة مجرد تخشي بها فقط، يعني كأنك مشتركة فيه اشتراك، وتشري منهم المنتجات اللي انت تبيها بأسعار تعتبر معقولة نوعا ما، وفي نفس الوقت بضاعة تعتبر جملة أو كميات كبيرة. فهذا هو الدقيق اللي نستخدم فيها، والأزرق تبارك الرحمن لكل المعجنات والوصفات سواء الحلو والمالح نستخدم في الدقيق هدا. أغلبكم اللي متواجد في كندا يسأل فيا شنو النوع اللي تستخدمي فيه بالنسبة للدقيق. نستخدم في هدا وفيه أنواع تانية نستخدم فيها. لما يتم مني الدقيق ونبدأ بعيدة شوية على الكوسكو وتجيبني الجلوة لمحل عادي، فناخد في نوعية حتى هي ما شاء الله ممتازة. إن شاء الله من خلال الفيديوهات القادمة حنوريكم المنتجات اللي نستخدم فيها. بالنسبة للدجاج هذا قسم مخصص للحلال تبارك الرحمن، عندهم قسم كبير للمنتجات الحلال. ناخد فيه 3 دجاجات مع بعضهم، تقدروا تديروهم مشوي أو حتى تستخدموهم للوجبات العادية اليومية. وبالنسبة لأسعارهم تعتبر مقارنة بالمحلات ما شاء الله أسعار ممتازة. وهذه صدور الدجاج خديت منها حتى هي كمية. بالنسبة لي صدور الدجاج خديت منها تقريبا 4 بكوات، وبالنسبة لي ال3 دجاجات مع بعضهم خديت منهم واحدة بس باش نسلقهم. وهذا هو لحم المفروم حتى هو حلال. بالنسبة لي يعني مرة واحدة فقط خديت منهم وما عجبنيش. فلو انتم مجربين قبل قولوا لي اي نوعية تكون كويسة، لان النوعية هذه اللي مقسمة في علب مانيش مستخدمة الطويل اللي فيه كمية كبيرة، فما عجبنيش الحق، ريحته مش كويسة وفي نفس الوقت طعمته ما عجبتنيش. فأنتم قولوا لي لو عندكم نوعية معينة من الكوسكو أي منهم اللي خديتوهم وعجبوكم ومشوا معاكم. وهذه الخبزة متاع التوست حتى هو قسم خاص بجميع أنواع الخبز متوفر عندهم. خديت منهم التورتيلا باش نديروا بها إن شاء الله الأبواق، وخديت منهم التوست حتى هو باش نديروا به وصفة ونفرزوه. هذا قسم خاص زي ما قلت لكم بالمخبوزات تبارك الرحمن، جميع الأنواع عندهم، الصحي وعندهم العادي وعندهم الباقيت، وعندهم حتى الخبزة المجمدة اللي مهيش طايبة يعني، وعندهم البيتزا اللي بالصلصة بس. فما شاء الله عندهم كل المعجنات وأنواع الخبزة. وعندهم قسم حتى هو خاص بالحلو للكيكات. بالنسبة للكيكات ردوا بالكم منهم، ضروري تقروا المواد اللي فيهم لأن مش كلهم حلال. وخديت منهم جبنة مثلثات، خديت باكو. وين في الأول خديت باكو وحسيتها شوية لأني بنستخدمه في كذا وصفة، رجعت خديت منه باكو تاني. وخديت منهم حليب، وخديت منهم أجبان كذا نوع. وهذه الجبنة اللي نستخدم فيها حاليا جبنة موزاريلا مخلطة بين شيدر وموزاريلا، تعتبر ما شاء الله بنتها كويسة وفي نفس الوقت تدوب. فلو مش مجربينها جربوها. قبل كنت نستخدم في نوع تاني اللي هو الموزاريلا الكيس الأسود. فالجبنة هذه تقدروا تبشروها وتستخدموها للمعجنات أو حتى تقطعوها مكعبات وتاكلوها في الفطور. خديت منهم بطاطا، خديت بصل، خديت حليب ودحي.
يعني الحاجات اللي حاليا نبي نستخدمها للتفريزات هي اللي خديتها. وخديت سناك للصغار. حاولت اني بقدر الامكان ناخذ الحاجات الضرورية، لان الكوسكو فاست فيك خشتيلة ضروري تطلع بكروسة. تبارك الرحمن بضاعتهم مغرية، مرات يديروا حتى في تخفيضات. فاني الحق خديت ورقة سجلت فيها الحاجات اللي نبيها، وجبت الحاجات اللي نبيها وطلعت طول. فلو بنقعد فيه الحق بنقعد ندور ندور ندور، مرات نلقى حاجة أنا أصلا ما نبيهاش ويعجبني سعرها بنضطر ناخدها، فبيفلس بينا. فقلت يلا خلي ناخد اللي أنا محتاجاته ونطلع. فلو عجبكم الفيديو وحابين تكتشفوا أكتر البضاعة الموجودة في الكوسكو قولولي في التعليقات، بإذن الله حنصور لكم مرة تانية فيديو ملم لبضاعة الكوسكو وشم موجود فيها، لأن بعض من الناس متخوفين إنهم يشتركوا في الكوسكو ومش عارفين البضاعة الموجودة فيه. بالنسبة لي الكوسكو فيه قسم خاص بالملابس وقسم خاص بالماعين أو أدوات المطبخ، وأقسام المواد الغذائية وأقسام الكهربائيات. ما شاء الله فيه كل شيء، يعني لما تجيبي بس فليساتك وتدوري فيه دورة وتاخدي شو ناقصك. هو حلاوته مرة طلي عليه، لأن مرات يدير في تخفيضات في حاجات انتي تبيها وما تقدريش تشتريها من المحلات العادية، تعتبر أسعارها غالية شوية. فالكوسكو يدير في تخفيضات مرة. فيلا نقولوا بسم الله ونبدو في أول تحضيراتنا لشهر رمضان المبارك. إن شاء الله كل عام وانتم صحيحين، وإن شاء الله ربي يبلغنا وإياكم رمضان وإحنا في أحسن حال يا ربي، ويعيننا الله على صيامه وقيامه. طبعا التحضيرات هدي تسهل جدا على الناس، وخاصة اللي عندها أشغال أو تقرأ أو المهم لاهية حتى في صغارها، يعني مش شرط إنها تشتغل، فعلى الأقل تساعد واجد. فحبيت نبشر معاكم الجبنة. شريت قالبين زي ما قلت لكم، وكل قالب فيه فوق من كيلو، وما شاء الله تدير كمية. يعني أنا بديت نبشر فيها بالبشارة. لو عندكم الماكينة الخاصة بالبشر أسهل وأسهل. أنا الحق عندي الرحاية أو البشارة الخاصة بالبشر، سبحان الله هي جديدة، ولما جيت بنبشر بها ما استخدمتهاش نهائيا. الطرف طار من الزل، والله العظيم ما لقيتها، لعرفتها هي ناقصة من المحل هيك، لعرفتها راح مني الطرف. رغم اني اول ما شريت الرحاية طول حولتها في الدولاب الخاص بالماكينات، فما لقيتهاش. قعدت نبشر فيها بالبشارة زي ما تشوفوا، صح تشد اليد لكن مشيت الأمور وبشرتها كلها. هذا أول كيلو بشرته، وتوا حنكيسة معاكم في أكياس التفريز. بتقولوا لي ليش يا أم لقمان ما تشريش الجبنة مبشورة وتفكي عمرك من التعب والشقاء؟ نقول لكم إن المبشورة بشرينها بشر غليظ، فأنا نحب الجبنة المبشورة بشر ناعم. وفي نفس الوقت خديت القوالب منها السعر يعتبر معقول، وفي نفس الوقت تطلع لي كمية كبيرة مقارنة بالجبنة الجاهزة المبشورة. الكيس تشريه بالغلاوي الكوا، فاني هيك رايي بصراحة يعني من الأخير، وانتم ديروا اللي يريحكم في النهاية. وتوا بنبدو في النوع الثاني اللي بنفرزوه إن شاء الله. عندي صدور دجاج، طبعا استخدمت باكو وشوية تقريبا. غسلته كويس، فوق من كيلوين. المهم باش تعرفوا يعني لو عندكم مناسبة أو تحبوا تفرزوا قديش الكيلوين تقريبا، وكيلوين شوية قديش يديروا لكم سيخ. غسلت صدور الدجاج كويس، بعدين حطيت لهم شوية من الخل وسنون توم مبشورات. حطيت حوالي نص كوب من الزبادي الطبيعي غير منكه، وحطيت هريسة عربية وزيت زيتون وليم، وحطيت الحرارات اللي متوفرة عندكم. بالنسبة لي أنا درت فلفل أكحل وفلفل أحمر وبزار أو كركم. حطيت الحرارات الخاصة بالدجاج. البهارات اللي متوفرة عندكم هي اللي نكهوا بها، حطوا زنجبيل، حطوا اللي بتحطوه وتشوفوه مناسب. المهم نخلط المكونات كلها مع بعضها حتى تتجانس، وماذا بيكم تخلوهم على الأقل ساعتين 3، هذا أقل شيء. وبالنسبة لي يعني خليتهم شوية بين ما كملت باقي التحضيرات والتجهيزات اللي بنديرها، وبعدين رجعت لصدور الدجاج بديت نسيخ فيهم. عندي هنا بطاطا
تقدروا تقطعوها مكعبات بعد ما تقشروها وتسلقوها سلقة بسيطة في المية، وبعدين تقلوها قلية سريعة في الزيت، أو ممكن تكتفوا بسلقها. المهم نحط قطعة الدجاج وبعدين نحط البطاطا وبعدين قطعة الدجاج. هنا تقدروا تتبلوا البطاطا متاعكم. أنا شن بديت ندير فيها، ناخد البطاطا ونغمسها في الصوص متاع الدجاج باش تعطيني نكهة وما تكونش يعني بس كي نكهة عادية ملح، مجرد ملح بس، لا بديت نغمس فيها باش تاخد من نكهة الصوص. وبديت نكمل فيها بالشكل اللي تشوفوا فيه. ما شاء الله تبارك الرحمن، درت كمية كبيرة، على الأقل تفوت لي أول أسبوعين إن شاء الله، الحي واللي يعيش. أنا الصغار الحق يحبوه سيخ الدجاج أو شيش الطاووق المقلي. تقدروا تديروه مقلي أو ممكن تديروه حتى بالخضرة، فلفل ألوان، ما تستخدموش البصل وتفرزوه. البصل حيتغير طعمته وفي نفس الوقت يدير ريحة غريبة جدا أثناء التفريز، فما ننصحكمش باستخدام البصل. المهم بعد ما كملت تسييخ الشيش طاووق، توا نجو نغلفوه بالدقيق والدحي والخبزة المرحية. نغلفه كلها بنفس الطريقة. في الأول أنا بديت نغلف في كمية الأسياخ بالدقيق باش شغلي يكون منظم هيك ندير. فأنتم لو عندكم حد يساعدكم، واحدة تغلف في الدقيق والتانية تغلف في الدحي والخبزة المرحية، فهيك الشغل يكون سهل وفي ساعة ما تكملوا، خاصة لو عندكم مناسبة. فاني يد واحدة، فبديت نغلف في الأسياخ كلها بالدقيق وبعدين بديت نغلف فيها بالدحي والخبزة المرحية حتى كملت كل الكمية. بالله عليكم ما تنسونيش من الدعاء، وفي نفس الوقت نتمناكم تشجعوني بلايكاتكم وتعليقاتكم الحلوة، لأن للأمانة والله العظيم من صبحة الصبح وأنا واقفة على رجل واحدة ونصور لكم. لو بتقولوا لي ما هو تجهزي فيه ليك انتي اكيد حتتعبي، انا بنقول لكم صح هو لي انا وما حد جابرني، لكن حبيت نفيدكم ونصور لكم شني فرزت لشهر رمضان، لعل وعسى واحدة منكم تستفاد. لو بدون تصوير اكيد التعب حيكون اقل، مش حيكون بالقدر اللي أنا تعبته أو وصلت له. فنتمنى منكم بس هالطلب، أنكم تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيهات وتدعموني بلايكاتكم وتعليقاتكم، حتى بإذن الله نزيد نقدم لكم الأفضل والأكثر. لأن لما نجي نشوف المشاهدات نلقاها ضعيفة يصير لي إحباط للأمانة يعني. وأنا ما شاء الله صورت لكم كذا حاجة فرزتها، حننزله لكم اليوم إن شاء الله، وحننزل لكم يوم السبت ولحد تفريزات شهر رمضان المبارك. ويوم الاثنين بإذن الله حيكون فيديو زينة رمضان، زينت لكم الحوش، وريتكم كيف زينتها وكيف غيرت الصالة متاعي. فنرجع لموضوعنا. بعد ما كملت تغليف الأسياخ متاعي كيستهم في أكياس التفريز أو ممكن تحطوهم في حافظة. المهم غلفوهم كويس، وبين طبقة وطبقة حطوا نايلو أو ورق زبدة ونسكروا عليهم كويس باش ما تمسهمش الرطوبة أو ريحة الفريز. وتوا نجو للحاجة اللي بعدها اللي حبيت نفرزها، واللي هي أبواق التورتيلا. عندي خبز التورتيلا حطيتها فوق بعضها وقسمتها على 4 بالشكل اللي تشوفوا فيه، وبعدين خديت كل مثلث ولفيته وقصيت الزوايد، وبعدين لصقوهم بخليط من الدقيق والمية. جربوهم أبواق التورتيلا، الحق طعمتهم ما شاء الله تهبل، خاصة الصغار يحبوا الحاجات هدي. تقدروا تديروهم حتى في نفس اليوم، يعني مش شرط تفرزوهم، وطبعا تقدروا تفرزوهم بدون حشوة. أنا اليوم حبيت نحشيهم بالدجاج أو أي حشوة أنتم تفضلوها، ونغلفهم بالدقيق والدحي والخبزة المرحية ونحطهم في أكياس التفريز، وأمتى ما نبي نطلع ونخليهم ياخدوا درجة حرارة المطبخ وبعدين نقليهم في زيت ساخن. بالنسبة للموالح اللي حبيت نفرزها هدي أغلبها تشد اليد، فاني الحق ما نحبش حاجة تغليف الدحي والخبزة المرحية، نحسيها تقطع الجهد وتبدي انتي واقفة وتغلفي، وخاصة الناس اللي تدير في كميات كل يوم. ننصحكم انكم تفرزوا الحاجات هدي حتى
تكسبوا الوقت وتستغلوا شهر رمضان المبارك للعبادة والصلاة. ونرجع بيكم مرة تانية من الحاجات اللي حبيت نفرزها اللي هي جيب التاجر. ممكن تستغربوا شوية وتقولوا يا أم لقمان غير شنو تديري كل حاجة تبي تفرزيها؟ لا، نحب نقول لكم الحق يا ربي، أنا كان نلقى كل شيء نحطه في الفريز، لأن والله العظيم الجهد الحمد لله على كل حال يجيبه ربي، وفي نفس الوقت مع قراية الصغار والمشاغل وسبحان الله شهر رمضان المبارك الواحد ماذا بيه يستغله زي ما قلت لكم في العبادة، ومع التصوير أكيد حيشد اليد، يعني تقعدي طول النهار وانتي في المطبخ. خديت هنا التوست وفردته، حطيت كل قطعتين مع بعضهم وفردتهم، وبعدين قصيتهم على شكل دائرة، وفي الأخير نغمسهم في دحي وخبزة مرحية ونحطهم في أكياس التفريز. وأمتى ما نبي نطلع نخليهم ياخدوا درجة حرارة المطبخ، ضروري خطوة مهمة تخلوهم ياخدوا درجة حرارة المطبخ، وبعدين تقلوا في زيت ساخن ويكون غزير. ونحب نقول لكم راهو التفريزات ساعدت ناس واجدة، فيه اللي عاملات وفيه اللي طالبات وفيه اللي أمهات ومش ملحقات على شيء، وخاصة في آخر النهار العيلة تبي الأصناف المشكلة وتبي الطاولة تكون معبية، فهدايا كلها يبي جهد. وفيه اللي لا قدر الله تمر بوعكة صحية ما تلقاش حتى من يجيب لها حويجة ولا يطل عليها، فلذلك فرزن وديرن اللي تقدرن عليه قبل شهر رمضان المبارك إن شاء الله. والناس اللي تشوف التفريزات دوا فاضية إن شاء الله ربي يدوم عليها صحيحتها، وديروا يحنى طازة. بالنسبة لي أنا نحب الحق ندير التفريزات هدي في كل رمضان، إن شاء الله ربي يعيننا ويتقبل منا، وإن شاء الله أجرنا حاصل، لأن الواحد في الغربة وما يندريش على روحه شنو يصير له. إن شاء الله ما يصير لنا إلا الخير يا رب العالمين، لأن الواحد مرات لا قدر الله يمرض وعنده عويلة صايمين، فلذلك نديروا ونطلعوا حتى ياخد درجة حرارة المطبخ، واللي يبي القلي نقلوه، واللي يبي الكوشة أو الفرن ندخلوه للفرن. وأكيد مع هذا الواحد يدير معجنات وبيدير حاجات تانية، يعني كله راهو يشد في اليد. وإن شاء الله كل عام وإنتم بخير يا ربي، وما تنسونيش من صالح دعائكم، وترقبوني في الأيام الجاية بإذن الله. يوم السبت ويوم الأحد حنزل لكم باقي التفريزات اللي درتها، لأن ما بيتش نجمعها في هذا الفيديو، حيكون طويل زيادة عن اللزوم، وسامحوني على كثرة الدول اللي صارت في الفيديو، ونلتقوا بإذن الله في فيديوهات قادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.